السلام عليكم الإخوان والأخوات، ومرحبا بكم معايا مع هذه الوصفة الجديدة، وصفة جد فعالة للسعال والأنفلونزا والناس اللي عندهم الحساسية الصدر. كتنقي بزاف الصدر وكتحمي من الأنفلونزا، ماشي غير آه، كتعالج في هذيك اللحظة فقط، بالعكس على المدى البعيد فهي أنتيبيوتيك طبيعي. 100% كنحتاج ليها فصوص من الثوم مع بعض بضع حبات من التين المجفف أو الشريحة، وكنوضعهم في واحد الكاسرونة، وكنضيف لهم واحد الكاس ديال الماء طيب، يكون طيب قبل ما نوضعش الماء بارد باش ما يقصاحوش ليا. كنوضع عليهم واحد الكاس ديال الماء طيب وكنوضعهم فوق النار. هذيك النار اللي كتكون عادية، ماشي مجهدة، ماشي ناقصة، وكنخليهم حتى كيطيبوا مزيان، حتى كيرطابوا كيهراو هذاك الماء صافي تيشربوه كامل. ومن بعد تنزولهم، وكيف كتشوفوا معايا انا من بعد ما زولتهم من فوق النار صافي هما رطابوا على خاطرهم، وساهلين في انك تطحنهم ولا تستعمل غير واحد الفرشيط ولا اي حاجه باش هكا تمعسهم مزيان. كيف كتشوفوا معايا هي التومه ساهله باش نزول ليها هذيك القشره، ما كتاخذش مني كاع مجهود يعني لانها صافي طابت مزيان. غادي نزول هاد الزوائد اللي كاينه في التومه، القشور ديالها وهذوك اللعيبات اللي كاينين في الشريحه، هكا نزولهم باش ما يبقوش قاصحين وسط هذاك الخليط اللي غادي نحصل عليه. من بعد خليكم معايا، انا غادي نكمل تقشر ونطحن هاد المكونات مع بعضياتهم ونتلاقاو من بعد. من بعد ما طحنتهم هما كيف كتشوفوا معايا ولاو معايا على شكل كريمي ساهل، ما خداش معايا وقت بزاف انني نستعمل سواء الفرشيط او الميكسير اللي كان موجود. وغادي نضيف لهم واحد كاس ديال الزيت صغير او نص كاس ديال الزيت كبير، وغادي نخلطهم مزيان مع بعضياتهم، وغادي نحتفظ بهم. نحتفظ بهم ونبقى ناخذ معلقه في الصباح ومعلقه قبل ما ننعس، يعني معلقه في الصباح على الريق ومعلقه قبل ما ننعس مباشره. هاد الوصفه كونوا اكدين انها غادي تفيدكم بزاف، وغادي تشكروني عليها لانها فعلا تطلق الصدر وتتنقى